السلام عليكم مشاهدين ديالنا، كيفتوما؟ لاباس؟ بخير؟ مزيانين؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير، احوال طيبة ان شاء الله. اليوم نعدل معكم واحد الفيديو، ان شاء الله اليوم غنجمعوا حنا وصحاباتي، غنعدلوا السفه. هانتوما دابا بدينا بدا معكم المقادير. عندي هنا 2 كيلو ديال السفه، نعدلوا معاهم، ندير لهم الزيت. هانتوما كاس د الزيت باش كتلبى لك هاد السفه. السفه عندي صاحبتي لها غنصور. هانتوما نجمعوا اليوم السبت، نجمعوا مع ديالتنا وصافي. دابا الماء كيطيب عندنا الماء كيطيب في الطنجره، ودابا ديك الزيت كندخلوه في ديك السفه كاملة. عندنا 2 كيلو قسم ديال السفه. هانتوما كنلبيوها بديك الزيت كاملة. هانتوما بهذا الشكل، يعني عندنا الماء كيطيب. هانتوما الماء عندنا اللي كيطيب، درنا شوية ديال الملحة عاوتاني، عاد دخل ديك الملحة مع هاد الشعرية. هانتوما ومن بعد ما يطيبنا الماء غنوريو معكم كاع الطرق ان شاء الله. نتوما دابا عندنا هنايا الكاوكاو، عندنا هنا نص كيلو الكاوكاو، وهنا عندنا اللوز غادي نحمروهم في الفران وغنطحنوهم، هاد غنزوقوا بهم هذا الزواق ديال السفه ديالنا. الماء طابو، دابا حنا نبداو نبخروا السفه ديالنا. هانتوما غنعمروا هاد الكسكاس ديالنا، ها هو. هانتوما نعمروا الكسكاسين على هاد الشكل ونخليوه. شحال نخليوه لاله وفاء؟ شحال مثلا؟ ربع ساعة. صافي ربع ساعة نخليوه، هاد 15 دقائق نخليوه ونرجعوا معكم ان شاء الله. ما دابا هي التبخيره الاولانية. هانتوما دابا الماء طايب اللي عندنا هنا في هاد الطنجره اللي تدات منه وكتسقي هاد السف هاد الشفه ديالنا. درت هذيك الماء الطايب اللي عندنا كنبخروا به، هو اللي ديك الماء اللي كنبخروا به السفه ديالنا هو اللي عملناه في الشعرية. هانتوما كتدخل ديك الماء مزيان معاها. يسمحوا لنا الاصوات حيت دابا حنا مجموعين، نتوما كتعرفوا بنادم كيكون مجموع. هانتوما ها هو فين تسرق لكم اتاي. ماشي مشكل، لا انتما دابا حنايا قلبناه هنايا هذه التبخيره دابا الثالثة. هانتوما دابا غنديروا الزبدة، التبخيره الثالثة غنديروا فيها الزبدة. هضره لاله تنيني كتعدل السف. ايه طبعا. ها انا زيزونه، انا كان هضرتيني الا تقولنا شنو كدير. حنا غنعملوا الزبدة. يا حامية حامية شوية ديك. يا كتدخل فيها ودار بتجو. بخل. هنا نتعشى. شحال من الزبدة وفاء مثلا؟ 2 كيلو. شحال من عليهم الزبدة؟ نص الطاسه هذه. الطاسه اللي عملنا حنا، الزبدة اللي عملنا نص طاسه ديال الزبدة، لا 2 كيلو ديال السفه، شعرية السفه. اي ماركة كتستعملوها تستعملوها نتوما، حنا كنشريو ديال العبار. صافي كتبقى تدخل ديك الزبدة مزيان في هاد الشعرية. نتوما عارفين حامية، المهم حنا ندخلوها مزيان، نتوما خدموها مزيان ونرجع معكم. وزيدوها الماء، ما عاد ديروا الزبدة، المهم ما نكون ندير الماء نرجع معكم. ودابا شنو عندنا وفاء؟ على ديك الزبدة الماء سخون. الماء سخون، من الماء بزاف. الماء بزاف دابا، الزبدة وراها الماء. الرز ما كاينش. انا والله انا نوريها النصوني بلاتي. نخليوها تشرب ياك؟ نخليوها تصفى تشرب مزيان ونرجعوا معكم. دابا داك الماء. كامل. شفتوها، شتي القصعه كانت فيها الماء دابا قبيلة، دابا ما كايناش. نتوما وسمحوا لي على هذا الصوت، الدنيا عامرة. تطلع شوية، خليوها تطلع شوية بعدا. خلوها شوية يطلع عاد نعمروها كاملة ياك. صافي تطلع، غتخليها شوية تطلع باش ما يطمصناش الكسكاس. وعاد نزيدو هاد الكمية اللي باقا، هاد البركة اللي باقا. ودابا نديرو الزبيب، عندنا الزبيب هنايا نديرو حتى هو يتبخر من فوق من تحت هانتوما. بعد نزيدو هاد الكمية اللي باقا لنا ان شاء الله. يلا دابا عملنا طبقه اخرى ان شاء الله يا ربي ديال الشعرية. هانتوما دابا كملنا هاد الباقية اللي عندنا. هانتوما وبقى لنا شوية مع الكسكس. دابا هي ما كسكس عمرنا الحمد لله. هانتوما ونرجعوا معكم ان شاء الله. دابا عملنا الزبدة والزبيب يتبخروا ونرجعوا معكم. دابا التبخيره الرابعة ياك وفاء، التبخيره الرابعة غنديروا لها عاوتاني غنزيدوها شوية ديال الزبدة مخلطه عندنا بالزبيب، الزبدة صافي. دابا عايز نعملوا شوية القرفه وشوية السكر glacé، وغنزيدو شوية نبقاو يطلع فيها ديك النسمه القرفه وصافي. صافي وعسمحونا على هاد الصداع مجموعين. دابا ان شاء الله نعاود لكم بالتفاصيل، يكونوا سكات غير انا وفاء ناكلوها انا وياك. هانتوما دارت فيها ديك الزبدة دابا وتخلطها مزيان. هانتوما الكاوكاو اللوز كنا حمرناهم هما طحناهم، هانتوما طحناهم على هاد الشكل، خلطناهم اللوز مع الكاوكاو طحناهم وصافي. ودابا نرجعوا المسافة ديالنا شوية ديال القرفه. هانتوما الصراحة جات غزاله، الله يعطيك الصحة. شفتوا ما تعجلت ما حتى حاجة الصراحة. ها وغدير سكر glacé وغادي نزيدوها واحد المهم عاد يطلع فيها السخانه وصافي. عاد درتها الكاوكاو، وعاد درت الكاوكاو واللوز اللي عندنا، عاد درتها رشه منهم. هانتوما وغتخلط هادشي مع بعضياتو وغترجعهم في الطنجره ان شاء الله. هانتوما غتخلط هادشي كامل مع بعضياتو ونرجعو في الطنجره ديالنا هي باقا كتطلع، ونرجعو معكم ان شاء الله يا ربي. عارفاش نسقسيهم اصلا سخونة خصها تنكل ولا دينا. هذا الطبيصل ديال العواول صراحة ما شفتش وفاء ملي عدلاتو حتى نكون عدل ديالنا ونوريكم. دابا هذا الطبيصل سبقنا العيال هما الاولى وليداتنا نحيدوهم وعاد غنتعشاو حنايا. المرحلة الاخيرة ياك المرحلة الاخيرة التزيين. السكر في الوسط ديالها غادي نعملو شوية السكر وشوية القرفه باش بنادم ما يجي يهز يجبر ما يهز ياك ضروري. تفريشات هادي. دابا غادي نعملو عاوتاني شعرية صفا. وصلنا الزواقيه، الزواق الهبطه ديال الكاوكاو واللوز. شي عندنا مخلط هنايا اللوز والكاوكاو. المهم نعملو شوية السكر هيدا، شوية القرفه باش اللي عياكل ياكل ديك التخليطه مخلطه. هانتوما ها هي السفه ديالنا وجداد. دابا غنتعشاو. نتمنى يعجبكم الفيديو ديالنا. ما خليناكم على خير الى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم. نتمنى يعجبكم الفيديو ديال النهار. والسلام عليكم. قبلوا علينا على الضجيج وهذا الهرج.